من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه.
أستغفر الله وأتوب إليه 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 أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك
وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلوا عليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوا بكرة وعسيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا
مولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. مالك الملك لا شريك له وحده لا إله إلا هو. مالك الملك لا شريك له وحده لا إله إلا هو. مالك الملك لا شريك له وحده لا إله إلا هو جل جلاله وعظم شانه. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله. وبارك وسلم وصلوا عليه. الله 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 لا إله إلا الله.
मैं सदके जावा मुर्शद तो मैं सदके जावा मुर्शद तो जिस सबक पढ़ाया इल्लल्लाह जिस सबक पढ़ाया इल्लल्लाह जिस सबक पढ़ाया इल्लल्लाह कर दूर सियाही अंदर दी कर दूर सियाही अंदर दी विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह मेरे मुर्शद दी आदत नूरी पास बैठे कुर्ब हजूरी मेरे मुर्शद दी आदत नूरी मेरे मुर्शद दी आदत नूरी पास बैठे कुर्ब हजूरी ओदी रब अगे मन जूरी ओदी रब अगे मन जूरी क्या खूब पढ़ाया इल्लल्लाह क्या खूब पढ़ाया इल्लल्लाह क्या खूब पढ़ाया इल्लल्लाह कर दूर सियाही अंदर दी कर दूर सियाही अंदर दी विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह सिख मुर्शद कोलों वल मियां तेरी मुश्किल होवे हल मियां सिख मुर्शद कोलों वल मियां सिख मुर्शद कोलों वल मियां तेरी मुश्किल होवे हल मियां ना राहो खुला चल मियां ना राहो खुला चल मियां सानू सबक पढ़ाया इल्लल्लाह सानू सबक पढ़ाया इल्लल्लाह सानू सबक पढ़ाया इल्लल्लाह कर दूर सियाही अंदर दी कर दूर सियाही अंदर दी विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह बिन मुर्शद कल्ब ना चलदा बिन पानी ना बूटा फलदा बिन मुर्शद कल्ब ना चलदा बिन मुर्शद कल्ब ना चलदा बिन पानी ना बूटा फलदा बिन तेल ना दीवा फलदा बिन तेल ना दीवा फलदा भर
जाम पे लाया इल्लल्लाह बर जाम पे लाया इल्लल्लाह कर दूर सियाही अंदर दी कर दूर सियाही अंदर दी विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह विच चानन लाया इल्लल्लाह जेड़ा कलमा मुर्शिद पढ़ावेगा राह अल्लाह दात आवेगा जेड़ा कलमा मुर्शिद पढ़ावेगा जेड़ा कलमा मुर्शिद पढ़ावेगा राह अल्लाह दात आवेगा तेनू रंगन होर चढ़ावेगा तेनू रंगन होर चढ़ावेगा पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खुदावंदा बसरे इस्मे आज़म बअस्मा सिफ़ाते ज़ाते अकरम बहक़्क़े सय्यदो सरदार आदम मुहम्मद मुस्तफ़ा फ़ख़्रे दो आलम बहक़्क़े हज़रत सिद्दीक़ अकबर रफ़ीक़ो यारो हमराज़े पैगंबर बसिर्रे ख्वाजाए सलमान व क़ासिम बइज़्ज़े जाफ़र क़ुद्दूस व क़ाइम बहक़्क़े बायज़ीद व पीर ख़िरक़ा इमाम व पेशवाए अहले इरफ़ा मौलाना अबुल क़ासिम खुदाया ख्वाजा अबू अली रब्बे आला बइसरारे अबू यूसुफ के दानी बसोज़े अब्द खालिक वैदवानी बहक़्क़े ख्वाजा यारिफ ख्वाजा महमूद के अज़ इश्क़े तो यकदम में नयासूद बहक़्क़े आरिये रामतीनी अज़ीज़े आसमानी ओ ज़मीनी बहक़्क़े हज़रते बाबा से मासी फ़िरोग़े शम्मराहे हक़ शनासी बआ सैयद के उम्मीरे कलालस्त अमीरो सैयदे अरबाब हालस्त बक़ुतबे आसमाने अर्जमंदी बहाउद्दी बुखारी नक्शबंदी बआ ख्वाजा अलाउद्दीन अत्तार
ويعقوب عبيد الله احرار بمولانا محمد زاهد تو فقیر و عاشق تو شاہد تو خداوندا بحق خواجہ درویش مراد خواجہ امید دل ریش بذوق و شوق آنصر شار و سرمست کہ نامش خواجہ امکنگی است خداوندا بحق باقی باللہ فنا از ما سوا باقی باللہ بشیخ احمد مجدد الفسانی مراد لا مکانی و مکانی خداوندا بحق خواجہ معصوم بحق خواجہ سیف الدین مخدوم بحق ہادیان دین احمد محمد محسن و نور محمد بمرزا جان جانا جان مانی کہ جان مانی و ایمان مانی بغینو لام الف و میم علیشا برائے بو سعیدہ ہادیرا با احمد سعید غرق نور بحق محمد دوست مشہور بفضل تو کہ با عبد الکریم است تو ذوالفضلی وفضل تو عظیم است بمولانا کریم الدین احمد کہ مثلش کم بود در دین احمد با عبد الحکیم نصاری تو کہ مینازد با قرب و یاری تو با لطف تو کہ با عبد الستار است تو رحمان و لطیف و کردگار است بیان شاہد امین نور عرفان کریم و مہربان رب و رحمان با سید مزین رسول ہاشمی محب اللہ بفیضان رسول ہاشمی بخشابر من درویش و مسکین کاغسنی یا غیاس المستغیثین نمی گویم کہ ایده یا تو آنده ہر آنچه نزد تو بہتر آماده آمین ثم آمین یا رب العالمین
سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أنعمت عليهم المغضوب عليهم